اهلا وسهلا، جيتو من انستغرام ياك؟ ولكن خليك نوريك كيفاش l'astuce اللي قلت لك. انا نزربع في الفيديو، شي الفيديو راه قصير نزربت. خوتي انا خدمت في واحد الصالون كبير وكانوا بحال تيحقروني زعما. انا كنت زعما كنظن انهم تيحقروني، تيعطيوني نغسل غير الشعوره، وكنت نمشي للدار كنبقى مفقوس نقول علاش هاد الناس تيحقروني تيعطيوني نغسل غير الشعوره، علاش، شنو هادشي، هادي ماشي خدمة هادي، تاطاطي، مابقيتش نعاود نخدم. ولكن ديك الفقصه ديال انني تنحس بالحقره، شنو ليش تبدلات لشغف. عرفت كيفاش نخدم في lave-tête، عرفت كيفاش نهضر مع ال cliente، عرفت كيفاش ن proposer ال produit، عرفت بزاف ديال الحوايج. خليكم معايا، يدوز l'intro ونبداو الفيديو. اول نصيحة مني كخبير في الشعر ولا gestion ديال الصالونات، اول نصيحة مني شنو هي؟ خويا ضحك، ضحك لل cliente، ضحك للسيده. سلام madame، ça va، لاباس عليك، بخير، كي داير النهار، كي داز نهارك، مرحبا بك. شوف ودير راسك حمق، بغيتي تتعلم وحني الراس. لا يتعلم المتكبر والمستحي، ما تحشمش وما تكبرش. تصنتي نقول لك اخويا، ضحك ليا مع البشر، كلشي عنده المشاكل، ولكن منين انت خاصك développer راسك و développer حياتك وت sauver والديك وت sauver راسك. تصنت ليا الله يعطيك الخير، عندك واحد النقط اللي ما يعطيهمش ليك كلشي. قبل ما تجي السيدة lave-tête راها جالسة في الكرسي، الا كان lave-tête تيبان الكرسي، قول لها مدام تعطيني واحد الدقيقة nettoyer le lave-tête، هو déjà نقي، ودير راسك nettoyer، هز شي فوطه ومسح من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. قول لها مدام تفضلي. غتجلس السيده، ملي تجلس السيدة اسمع شنو نقول لك. ديما تكون عندك نتايا، تكون عندك فوطه، فوطه نقية. واسمعني، الفوطه شنو دير ليها؟ رشها شوية بال déodorant ولا الريحة وطويها وديرها في شي بلاستيكه، شي ميكا، بحال الفوطه راها جديده، فهمتيني؟ ودابا راه المصبانات سايصيفطوا الفوطات في البلاستيك، ديما بقى تبين لك cliente الفوطه في البلاستيكه. ها 5 دراهم زادتك في الجيب. نزيدك عاوتاني، تجبد الفوطه تحطها، automatiquement راه تشم الريحة السيده. قولها مدام تقدري تكاي ليا، positionner ها مزيان من الاول، positionner cliente في lave-tête، جلسها مزيان. ما جلسيهاش مزيان غتعذب في الغسيل. جلسها مزيان، position هي اهم حاجة ديما. les fesses، ال bassin، ما تقولش لها انت ال bassin، قولها غير دخلي مزيان، ولا قول لها لا ما تقولش لها les fesses ولا كيف بحال دخلي ولا شي لعبه، فهمتوني؟ قول لها خويا، قول لها اختي مدام عافاك تقدري تدخلي مزيان كلك في الكرسي. الا دخلات مزيان في الكرسي، رد البال من تكا ما تزلقش لك، الا زلقات لك ما درتي حتى شي حاجة. non هكا مادام دخلي مزيان، كتدخل مزيان السيده، lave-tête هو الشيء كتقادوها. قولها مادام شوفي في ال plafond، كتشوف في ال plafond، كتغسل احسن غسله. يلا وقول لي باش كاينه هاد الهضرة هادي. ها الفوطه، ها ال position عطيتهم لك. صنتي نزيدك عاوتاني في الغسيل، ماشي غير غادي تجي وتحل الماء فوق راس السيده. اول حاجة كديرها كتهز تتحل الماء، كديرو على يديك ياك، رد البال ريكون سخون، كديرو على يديك، ت adapter la chaleur ديال الماء ياك اخويا، وكتقيس السيد هكا في راسها، كتقول لها مادام واش la chaleur مزيانه؟ دير لها ها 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 ها، واش la chaleur مزيانه؟ تتقول لك هو هذاك. وتصنتيا واحد l'astuce عاوتاني نزيدها لك، تسنى نقاد position الكاميرا انا معاك. اول حاجة ما كنغسلش من هنا انا الشعر، سمعتي؟ ولا من الجالي من هنا، الشعر كيتغسل من هنا من اللور. كت positionner هنا، كتشوف الفوق ياك، سمعني تصنتيا مزيان، كت adapter الماء قبل ما تبدا تحط لها الشامبون فوق راسها. كتهز الشامبون الا كان تيحمر الوجه في داك الصالون بعدا، الا ما كانش تيحمر الوجه كاع ما ديرها. دوك الصابونات ديال دوك الشامبونات ديال الزرابي، الا كانت شي حاجة classe هزها ووريها ليها. ولا madame on a plusieurs types de shampoing، عندنا بزاف ديال الشامبونات، عندنا هذا ديال la couleur تيعطيك la brillance، وعندنا هذا مدام ديال les cheveux naturels، فهمني داكشي اللي عند توريها ديال cheveux colorés ولا cheveux naturels ولا كذا، ولكن قرا ال produit. جالس جالس، ماشي تهز الريلات وطالع وهابط. لا، قرا لي ال produit، قرا ال produit باش تعرف، تقف راسك. ما عرفش تصور، AI، ChatGPT ترجم لك. سالينا، وريها ال produit، قول لها هذا كنستعملوه كذا وراه معاه ال conditionneur ديالو مدام، ها شنو كاين، ها شنو كاين، ها شنو كاين. présenter ال produit تيعطيك l'éclat، la jeunesse، la brillance، شعرك شي adapté، ما كيخليكش. ندير لك ال conditionneur، نخليك شي شويه، فهمتيني، نخليك شي شوية باش ت hydrater لك الزغبه، باش ال brushing تيكون زوين وفيه ريحه زوينه. كت présenter ال produit باش تخدم. هز وري السيده. علاش les restaurants الكبار، les classes كيجيبوا ال bouteille de vin، bouteille de vin تيبقى يوريوها هكا هكذايا؟ علاش؟ انت عارف شنو باغي، هو راه انت اللي commandé تي، ولكن تي présenter ليك، كي présenter كاع كي présenter. هذيك راه هيبه، هذيك وديرها وتشوف، ها 10 دراهم زادت في الجيب، فهمني. ملي كتنعس la cliente، ملي كتنعس la cliente هنايا راه الغسيل راه ماشي هو ها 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 تيبقى راس ال client يلعب. لا، الغسيل راه تكنيك، راه تقنيه، كلشي كاين في يوتيوب، سمعتيني؟ كلشي كاين في يوتيوب. انا نوريك واحد القضية باش تشوفها، بقى معايا. دخلتي اليوتيوب وقلبتي غادي تلقى les points vitaux. les points vitaux غنشرحهم لك بالدارجة بطريقة سهله. الجسم ديالنا كله فيه واحد النقط حساسه، الا قستيها، ماسيتيها، كيخليوك تسترخى، تسترخى، تطلق. الراس ديالنا هنا كاينين des points vitaux، فهمتيني؟ الا دخلتي اليوتيوب غتقلب وتعرف des points vitaux شنو هما، ودخل ودير العربية وقلب على راساتك. و les points vitaux هما فاش كتخدم الغسيل، غسيل و massage relaxant en même temps حبيبي، فهمتيني؟ كتغسل وكتماسي السيده، كتنسى كلشي، نسيني الدنيا، كتنسى العاد، كتنسى الحياه، كتنسى الروتين، كتنسى الولاد، كتنسى الطياب، كتنسى الجميع، كتنسى السياق، كتنسى تماره، كتنسى كلشي. السيدة ملي تبدا، يا ما تمشيش، ما تبعدش بزاف، خليك في الراس، خليك في الشعر، ما تبقاش تهرب بزاف les points vitaux اخرين. المهم زير معايا هنا فين وصلنا خوتي. دغيا هادشي ساهل، ونتمنى الدراري طبقوا هادشي. نتمنى النصائح يكونوا نفعوكم اخوتي وديروا بهم. الا ما صدقتش في الاولى تصدق في الثانيه، ما صدقتش في الثانية تصدق في الثالثه. وحاولوا تنقيو الخدمه، حاولوا discipliner راسكم وتنقيو الخدمه. الا تنقات الخدمة تنقى انت، صافي. تبارك الله عليك.